السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. مرحبا بكم في قناتكم كيكا شانيل دي زد. بعد هاد الغيبة طويلة ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. رانا رجعنا الى ربي كتب. اليوم جبت لكم هذاك النوع جديد تاع المخمرات، هو يجي واحد complet طويل. حنا درنا الخطرة اللي فاتت، بالك شفتوهم اللي داروا tendance كل وحده وحدها. عطاتني هاد الفكرة ماما، قالت لي انا ما تخدميليش كل وحده وحدها parce que غادي نحطهم فوق ال potager، ماذا بيك تخدميهم لي كيما نقولوا ضربه وحده كيما شفتوا في بداية الفيديو. وصبتها فكرة شابه، pourquoi pas اللي عنده الوسع وكاع يحطها فوق ال potager ولا يحطها طابله تاع اللوح تاع بكري. ولا شنسحقوا في هذا النوع؟ عندنا نوعين من الكتان، من القماش. عندي هذا المنقط، نتوما لكم الاختيار، تنجموا ديروا تاع الكوزينه، تنجموا ديروا اي نوع تاع قماش، المهم يكون قطني. وهذا تاني تاع الدراوات simple. les mesures غادي ندير هادو، غادي انا نزوقها وانتم لكم الاختيار. اي galon تبغوه، هذا يدير 60,000 لل complet. je préfère تشرو بوبينه complet، c'est mieux. وكاين هذا الرخيص ماشي غالي، صافي نتوما وال budget تاعكم ولا نتوما ولا cliente تاعكم. كاين الناس اللي يبغوا حاجة غالية وكاين اللي يبغوا حاجة رخيصه. شنو نديرو هنايا؟ وغادي ندير une serviette كبيره، غادي نديرها doublée parce que علاه رانا في الشتا ورمضان يجي في الشتا وكاع، باش الخبز تاعنا يخمر غاية الغايه. سمحوا لي la ouate اللي ما حطيتهاش parce que غادي ندير la ouate. واللي يصيب par exemple مورد ولا الكتان ال matelassé، سمحوا لي دقيقه، هذا هو ال matelassé كما راكم تشوفوا. هذا هو ال matelassé، يجي هكا مطرح. حنا غادي نطرحوه وحدنا، غادي نديرو قماش ونديرو la ouate خفي رقيقه ونديرو تاني القماش. تنجموه كاين هاد ال matelassé تاع ورد، المراة اللي بغات لك ورد ولا كاين انواع، فهمتوا؟ صافي تنقص عليكم شوية التعب. هذا هو ال matelassé، بزاف شباب. حنا هكا غادي نخدمو وندوروها ساير داير بال biais ونديرو لها ال galon، حاجة سهلة. هنا تاني نحتاجو ال biais، راني ما جبتوش، نديرو biais blanc ولا biais marron au chocolat. les mesures اللي قلت لكم عليها نتوما احرار، كل وحده وتدي الطول اللي تحوس عليه والعرض اللي تحوس عليه، ça dépend. كاين potager تاع 60، كاين تاع 80، نتوما احرار. انايا غادي ندير 60 على 75، 60 على 75 تبالي تجي حاجة شابه. نروحو نقطعو قطعه منا 60 على 75، نفس الشيء نقطعوها هنايا 60 على 75 ونعاود نرجع لكم. شوفوا راني قطعت ثلاث قماش. هذا للامانة انا درت 70 على 80، 70 على 80. هذه درت فيها 70 على 80، وهذا القماش الابيض درت فيه 70 على 80. هذه la ouate الرقيقة درت فيها كما راكم تشوفوا 70 على 80. دروك الحاجة اللي نروحو نديروها، شنو نروحو نديرو؟ نروحو يا تخدموا في هذا الابيض يا نخدموا في هذا الاني. دوك نشوف، سمحوا لي نشوفوا هنايا بلا يبان. دروك ال matelassé تاعنا كيفاش غادي نديرو؟ دروك حنا غادي نصنعوه وحدنا. تنجمو يا نديرو بهاد المسطره كيما راكم تشوفوا فيها، نديرو هاد العرض تاعها، يا نجيبو مسطرة صغيرة نديرو بها هاد العرض تاع المسطره الكبيره، ولا نروحو نديرو هاد العرض تاع المسطره. انا je préfère، نتوما لكم الاختيار. هذه طويلة تساعفنا، ننجمو نديروهم هكا مايلين برك، صح؟ نجمو نديروهم مايلين عمودي وافقي باش تحصلوا على مقروطات. انا لا، انا راح ندير نقضبوا الوسط هنا والوسط هنا، نقضبوا جو نيشان الوسط. نجمو نديروهم بالحداده. انا الوسط تاعي وش نديرو؟ نديرو خط، ان شاء الله تكونوا باينة. هكا من القنت للقنت. صبروا نبعدكم شويه من هذا القنت لهذا القنت، وهو ندوه repère. نكتبو دروك هكا ونروحو نديرو les mesures تاعنا، تنقاملنا سهل. صح، هكا انا غادي نديرهم غير مايلين، ما غاديش ندير مربعات، وانتم لكم الاختيار، اللي تبغي دير مربعات دير مربعات. من بعد نروح نلصقوا la ouate ونلصقوا الخيط القماش تاعنا ال simple، ونشدوهم مليح ب les épingles ونروحو نخيطوهم في ال machine تاعنا. البنات ما تنساوش تخلوا لي في les commentaires شراكم باغيين كمشاريع ولا شراكم باغيين تعرفوا نخيط لكم. اقترحوا عليا نتوما مشاريع، ولا اللي حابه حاجه تتعلمها قولوها لي. انا يا مانيش نشد les commandes، كيما على بالكم عندي التربيه وكاع، انا مانيش نشد les commandes، c'est pour ça ما ننجمش، ما عنديش راس مال كيما نقولوا ولا وقت باش ندير quantité. بصح قولوا لي نتوما شراكم باغيين وانايا ندير لكم ان شاء الله. الا كتب ربي الفيديو اللي جاي ندير لكم سمحوا لي ندير لكم، راه عندي موديل شباب تاع طابليات تاع مطبخ تاني، ينفع كمشاريع. دقيقه ان شاء الله نديره لكم الفيديو الجاي الا كتب ربي. نتوما البنات ما تنساوش تعاونوني ب les commentaires باش تحفزوني ان شاء الله بربي ونرجع لكم اكثر واكثر. سبحان الله راه فيه واحد الخمول، اليوتيوب تقال عليا بزاف، ما حسيت عدم التفاعل ما يخليكش تحمسي باش ديري فيديو، ما حسيت الدراري والله ما على بالي. ان شاء الله فيها خير. كيما هكا البنات نكملوا كاع، مانيش باغيه نقطع الفيديو باش تشوفوا للمبتدئات بال détail. صح، هاني هنايا راني كملت، نتوما ما راكم سي راهي تبان هادو الخيطان راهم يبانوا. اللي بغات تعاود تجبد من القنت لهنا للقنت هذا وتعاود دير تتحصلوا على مربعات. انا ما غاديش ندير كيما هكا، درك نروح نجيب la ouate تاعي، نحط هاد القماش الابيض هو الاول هكا نحطوه، نزيدو la ouate، راني مقطعه sur mesure، نروحو نزيدو القماش تاعنا من فوق. لقد تكون القماش اللي تحت مع la ouate ومع الاخر. نروحو نجيبو les épingles ونروحو نيبانغلوهم. علاش؟ باش la ouate تاعنا ما تتمشاناش. نروح انا نيبانغلي ونتلاقاو ان شاء الله في ماكينه الخياطه. شوفوا البنات راني شديتها كاع صاير داير كما راكم تشوفوا، شديتها كاع صاير داير ب les épingles باش ما يتروح الناس. دروك الحاجه اللي نبداو بها هي الاولى، نروحو نبداو بالوسط. نتاكدوا بلي هاد الكتان راه مع هذا. بسم الله. دروك نروح نخيطها، والغرزه لازم تكبروا الغرزه، اللي نكبروا الغرزه باش la ouate تاعنا تفوت. surtout هادو les machines تاع الصغار ليق نكبروا الغرزه باش تخيط لنا facilement. شوفوا البنات اني كملت هذه الجهه كاع من الوسط على اليمين، دروك نروح نديرو من الوسط على اليسار كيما هكا باش ما يهربلناش الكتان. شوفوا جانا نيشان juste كيما هكا. واش عاونوا روحكم ب les épingles كيما هكا باش ما يهرب لكمش الكتان التحتاني مع الفوقاني كيما راكم تشوفوا. مع la ouate. شوفوا هنايا مول اللي خيطت كيما راكم تشوفوا، هذا recto، هذا ال verso تاعو. شنو نروحو نديرو؟ نروحو نجيبو ال biais. انا جبت واحد كبير، نتوما تنجمو تجيبو الصغير، دبروا راسكم. جبت الكبير، نروح نحطوه كيما هكا، الوجه مع الوجه، ساير داير كيما راكم تشوفوا هكا، ب les épingles ولا بالمساسيك، صح. نروحو كاع ساير داير، وهنايا عند البديه باش تجي عندنا finition شابه كيما هكا. شنو نروحو نديرو؟ نروحو نطبقو الجهة الاولى هذه، نطبقوها. بعد من نكملوا الاخرى صاير داير، نديرو وحده فوق وحده كيما راكم تشوفوا. نروحو على الماشينه نخيطوها ونعاود نرجع لكم. شوفوا البنات، هنايا من نوصلوا في القنت شنو نروحو نديرو؟ نروحو نكملوا الخياطة تاعنا jusqu'à la fin هنايا حتى التالي. من بعد نديرو point d'arrêt ونعاودو نرجعو الخياطة كيما هكا. سمحوا لي الحس تاع الماشينه كيما هكا. هنايا ندير شغل متبادل. وشنو راح ندير؟ نديه الجهة تاع الزاوجه ونروحو نخيطو الخياطة تاعنا، نكملوها كاع صاير داير. شوفوا البنات، اني مول اللي خيطته شادرت، رحت قلبت هاد le biais تاعنا هكا على زوج. اللي تبغي دير النص تاعو باين منه والنص تاعو باين منه، لكم الاختيار. انا لا، انا ما بغيتش، انا بغيتها كيما هكا، نخيطو هنايا للداخل. ومن بعد نروح نجيب هاد ال galon ولا la guipure، نديروها هنايا صاير داير، راكم تشوفوا كيما هكا. نروح نكملها. وش نروح ندير تاني باش ما نطولش عليكم la vidéo، كاين بعض المشتركات ما يبغوش des vidéos طوال. ندو قطعتين من قماش مختلف، عندنا هاد البيضاء وعندنا هادي. غادي نخيط واحدة فوق واحدة. اللي مبتدئة اش تروح دير؟ قضبي هادي، خيطيها هكا على الداخل صاير داير كيما نقولوا على 0.5، صح. وتعاودي تروحي ديري تخيطي هادي فوقها كيما هكا. و bien sûr نخلو قطعه هكا قد 10 سنتيمتر ونروحو نخيطو فوقها هادي ساير داير. واللي تعرف شو تروح دير، تقضب هادي، نخيطوهم في 3 في نفس الوقت. نحطو هادي هنا، نحطو هادي هنا، obligé تشدو ب les épingles هكا وتروحو تخيطو صاير داير. تروحو تخلوه هنايا 10 سنتيمتر. هذيك 10 سنتيمتر شنو نديرو بها؟ من تكملي قصي لهنايا les quatre coins وعاودي روحي قلبيها وروحي حديهم bien. وكيما هكا نكونوا وصلنا كملنا هاد الاخرين تاعنا. شوفوا البنات، من نوصلوا لهنايا عند هاد القنت شنو نروحو نديرو؟ نروحو نرفدو هاد la guipure، نديروها كي شغل زاوية قائمة. هنايا نديرو مثلث لهنايا كيما راكم تشوفوا، لق هذا المثلث يوصل مع la fin تاع هادي. واش نروحو نديرو؟ نروحو نخيطو. وين نروحو نخيطو؟ نروحو نخيطو هكا لهنا ونروحو نكملو خياطتنا نيشان. هادي خلوها كيما هكا، من نكملو كاع صاير داير نقول لكم كيفاش نديرو لها. لق هذا يجي مع la fin تاع هذا. ان شاء الله تكون واضحة la vidéo. شوفوا البنات، دروك هذه هي القنت اللي درناه كيما هكا. دروك شنو نروحو نديرو؟ نقضبوه نرجعوه لبرا، صح، ونروحو نخيطوه هنايا. سمحوا لي هذا دواء الاحمر ولدي نجرح. نروحو نخيطوه هكا على حسب هذا القنت كما راكم تشوفوا. كيفاش نديرو لها هذه؟ حلوها هكا هاك، راكم تشوفوا كيفاش تحلوها هكا ونهودوها. شوفوا ال résultat اللي تحصلنا عليها. دروك نروحو نخيطوها من الفوق للتحت، تخرج عندنا finition بزاف شابه. ولاكم باغيين نديرها لكم فيديو وحدها كيفاش تخيطوا هادو les coins اللي هما اللي يمدوا la finition شابه، قولوا لي نديرهم. الخيطان هادو كاع ما نخلوهمش كما راكم تشوفوا، جاتنا بزاف شابه. شوفوا البنات، رانا وصلنا للنتيجة النهائيه. هذا هو جا كي شغل البساط هو تاع الخبز، تحطوا هنا خبزه تاعكم، ça dépend الخبزة تكون صغيرة تكون كبيرة، نتوما لكم الاختيار. انا كيما هنا تبالي ترفد 4 ولا ترفد 3 اكبر، لكم الاختيار. شوفوا لهنايا، j'espère تكون باينة كما راكم تشوفوا البنات. انا هنايا من حددتها كي شغل la ouate لصقت لي، d'accord. شوفوا la finition. شوفوا البنات، حمبوكم واحد يخدم خدمة لازم يتقنها، لازم يتقنها. لا بغات سومه ولا طلبي سومتكم البنات، طلبوا حقكم، طلبوا سومتكم. كاين الناس ما يستخدموش الحدات، ما يستخدموش la finition. علاش؟ قاعد تقول لك ما نعيش روحي parce que انا سومتي انا رخيصة، زعما تخدم رخيص. كيما قلت لكم البنات، لازم ديروا le prix تاعكم. شوفوا لهنايا ما جهة بيضاء، انا علاه دوبليتهم parce que علاه ان شاء الله بربي رمضان غادي يجينا في الشتاء. هذه تحطيها فوق ال potager وهذه doublée هكا، ونغطو المطلوع تاعنا. تنجمو تغطوه، انا الخبز نبغي نغطيه حاجة بيضاء نقية. قبل ما تستخدموا هذا الكتان لازم تغسلوه، parce que كيما نعرفوا الخبز لازم حاجة له نقية. قولوا لي البنات شراكم باغيين كمشاريع سيدنا رمضان. سعر البيع حقيتكم البنات، سمعوني مليح، حقيتكم برك من 40 حتى 45 50 الف، parce que علاه فيها التطرح كيما نقولوا. حقيتكم بركة، نتوما زيدوا حق السلعة، فيها تطرح وفيها هادي تاني doublé، فيها خدمة كيما نقولوا، فيها البيي وفيها تعاودي ديري ال galon من الفوق وكاع. 45 45 حتى 50 الف كل وحده، وعلى حساب les régions تاعها. ان شاء الله يعجبكم هاد la vidéo. ما تنساش الا عجبتكم هاد la vidéo ديروا لي j'aime و abonnez و partagez le maximum باش عائلتنا تكبر اكثر واكثر وتعم الفائدة. نتلاقاو ان شاء الله في ساعة خير. سلام.